باع بس فيروس العمارة باعوا، باع شلون يزيد، يلا استمر. انا على ابوك لا ابو شهادة العمارة، ابن بالوحة العر، اضرب الناس بنعال، وانا على ابوك لا ابو الزبير، ابدا القعبه يا عمارة يا طير، يلا فيروس امك اللي علي بس باع زاله، باع زاله، بعد عمر باع زاله، باع فيروس شلون يزيد. العباس ما هد اليوم لو جا هو، يلا سعر فيروس شلون تدقون بغداد وعاشق موجود، بالعباس معتزل ومريض، بس امك انيكا، ابدا القعبه يا عمارة يا خليجية، باع زاله، بس باع زاله يا بعد عمري، يلا see you. جديد المستقبل، شوفين يا شيخ يا بطيخ، يشد بالنار. انت وعلى جهل يا ولي. اقول لك انت شنو هاي؟ راسك مصبوغ ولحيتك مصبوغه وظل تحشش على الوادم. ها انت ليش ما تحشش على روحك؟ ها شرفك وجهك كان صرم مال دجاجه وتحشش على الوادم. كنا؟ كان صرم دجاجه. لا والله. وتحشش على الوادم. انت وين تريد توصل بالله؟ وين لقيت هاي الكلام؟ وين لقيت هاي الكلاوات؟ وين تريد توصل؟ ايه. ابو صرم، ابو تناحه. ايه. زين. طق هذا ابو البطع. ولك هسه انت زين هذا وجهك، يعني امك جايبتك شنو جايبتك؟ بليلة القدر. الا بليلة القدر. الله اكبر يا الله. الا بليلة القدر. اي والله الا بليلة القدر.